انا عايزك تتخيل يا صديقي ان انت تكون اضعف صياد في العالم، ومش كده وبس، ده انت حتى الحياه عامله معاك واحد، بس كل ده هيتغير يا صاحبي. عشان تفهم الحكايه تابع معايا للنهايه، جهز نفسك وجهز فشارك ومسلياتك اللذيذه، ويلا بينا نبدا في سرد الحكايه. ده هو سوق شاب معمول مع واحد من كل النواحي، عايش في عالم كله صيادين وناس جامده بفتيقه ووحوش خارقه وحاجات جامده كده. عزيز المشاهد، عنده ام مريضه واخته صغيره في المدرسه، فبيضطر نشتغل صيادة عشان نجيب مصاريف المستشفى والعلاج بتاعه امه. ورغم صديقه انه بيروح هدف المهمات الا انه بتصاب اصابات خطيره في كل مره، والمصيبه الاكبر ان هو الصياد الوحيد اللي في العالم اللي من الرتبه اي. المهم الباشا قرر انه يدخل زنزانه عليا، وتصنف هذه الزنزانه من الدرجه الرابعه. الصيادين اول ما شافوه كانوا فرحانين، وده عشان الباشا هو الوحيد اللي في العالم اللي من الرتبه اي، لان انه تميمه الامان بتاعتهم وكده. قبل ما يدخل سونج بتيجي بنت اسمها جوي، معالجه من الرتبه الثانيه، والظاهر كده انها واقعه في حب المعلم بتاعنا. المهم بتحاول تقنعه انه ما يدخلش الزنزانه، بتقول له كل مره بتتصاب اصابات خطيره، بس سونج مش بيهتم بالموضوع ده خالص، بيقول لها ما عنديش اي حل تاني وهي دي شغلانتي الوحيده. القائد بيبدا يجمعهم كلهم، بيدوا بشويه كلام تحفيز، وبيقول لهم يا صنديق يا ابن الصنديق انت هو، احنا ندخل هنا بقى عايزين نعمل شغل جامد بفتقه، واي وحش نمسكه ونعمل معاه واحد. كلهم بيتشجعوا وبيبداوا يدخلوا المكان. سونج بقى بيقف شويه كده، بيبدا يكلم نفسه، بيطلع سكينه المطبخ اللي معوش غيرها دي، وبيقول لازم اشتغل عشان اجيب غيرها، وبيدخل. بنروح بعدها لرئيس جمعيه الصيادين، بيكلم المساعد وبيقول له ان البوابات كترت اخر فتره، ولحسن الحظ ان الصيادين عندنا بقوا اقوى، وتعالوا بينا بقى نعرف تصنيف الصيادين. يصنف الصيادين لكذا رتبه، من الرتبه الوطنيه الى الرتبه اي، يعني كل ما رتبتك تقل تصنيفك يقل معاها. بنرجع لبطلنا الكحيان، كان جوه الزنزانه وفرحان انه عرف يقتل الوحش من نفس رتبته، واثناء ما كان بيستخرج مواد الوحش طلع عليه غول من حيث لا يدري، بيحاول يهرب منه بس بيقرر انه يتشجع ويضرب الوحش بالسكينه. الوحش ما حصلوش حاجه، قال له اقعد يا عم انت وسكينه المطبخ دي، وخرم الواد. جوه شافته وقعدت تصرخ ان حد يساعده بسرعه، وفعلا واحد خد باله وراح قتل الوحش. بعدها البنت بتجري عليه وبتبدا تعالجه، بتقول له انت عارف انك ضعيف، ورغم كده بتدخل مغارات اعلى من تصنيفك ليه؟ هو انت مصر انه تعمل معاك واحد وخلاص؟ الواد بيبقى عارف انها خايفه عليه، عايز يقول لها عيب عليكي، ما كانتش زنزانه اللي هتعمل معاها واحد يعني، بس بيسكت عشان ما يضايقهاش. في نفس الوقت كانوا خلاص خلصوا على زعيم المغاره، لكن واحد فيهم شاف كهف غريب وقال لهم تعالوا بينا ندخلوه. القائد كان رافض الموضوع ده، وقال لهم محدش فينا عارف ممكن نقابلها جوه، يا صديق منك ليه ممكن يتعمل معانا واحد منهم قال لهم ممكن تطلع الوحوش ضعيفه وبكده هنكسب فلوس اكتر بكتير يا جدعان. بس القائد قال لهم لا احنا نعمل تصويت بما اننا 13 واحد، يعني لو 7 قالوا لا يبقى مش داخلين يا صاحبي. بيبدا التصويت فبيتعادلوا، ما بيبقاش غير عمنا سونغ هو اللي يحدد اذا كانوا هيدخلوا ولا هيرجعوا مدرجهم. في الاول كان خايف وكان عاوز يرجع، بس بيفكر لسنه، بيقول انا معيش غير بلوره واحده ودي اخرها هتقضيني يومين بالكتير، فاخد القرار انه هيدخل معاهم يا صديقي. بنروح بعدها عند رئيس جمعيه الصيادين، هو بينصح شويه مستجدين وبيقول لهم لو لقيتوا اي حاجه غريبه اثناء وجودكم دخل اي زنزانه لازم تبلغونا بسرعه، لانه في بعض الاحيان ممكن مغاره من الدرجه الخامسه تقلب لمغاره من الدرجه الجهنميه، وانتوا عارفين اللي هيحصل وقتها. بنرجع لبطلنا الكحيان بعد ما بيوصلوا خلاص قدام البوابه اللي عند الكهف، واحد منهم بيقول لهم خلاص احنا وصلنا ولازم ندخل، وفعلا بيدخلوا المكان واللي ما فيش حاجه فيه غير التماثيل العملاقه اللي واقفه قدامهم دي. سونج شد انتباهه التمثال الكبير واللي كان قاعد على كرسي، بيبص تاني فبيشوف تمثال ماسك لوحه في ايده مكتوب الشخص اللي هيدخل المكان وما يلتزمش بالقواعد هيتشخرم ويتعمل معاه واحد. الكل خاف وقالوا ايه الكلام الوسخ ده، احنا نتعامل معانا واحد بس مش نتشخرب، مش للدرجات دي يا ابو صلاح. جوه لحظه التمثال الكبير بيبص عليهم، واحد منهم خاف من كلامه وقال لازم اخرج بسرعه. وصل عند الباب ومره واحده التمثال فشخه يا صاحبي. سونغ واصحابه اترعبوا، ده كان سبب من الرتبه الرابعه والثالثه واتفشخ في لحظات. سونغ بيبدا يفكر، بيحاول يعصر دماغه عشان يلاقوا اي حل. يبص على التمثال الكبير قام ده ضرب عليهم ضربه فتقتها من عينيه. سونغ صرخ قال لهم كلهم وطوا بسرعه، بيقول في نفسه اح جدع لولا اني كنت بتحط في مواقف خطر كنت هروح فيها، بس للاسف نص الفريق فارق الحياه عزيزي المشاهد. قائد الفريق وصياد تاني اسمه سون بيشكروا بطلنا، بيقولوا له لولاك كان زماننا دلوقتي ودعنا الملاعب. سونغ افتكر اول قاعده واللي هي اعبدوا الشيطان، واثناء ما بطلنا كان بيفكر في لحظه نزل التمثال الكبير جت عليه. سونغ راح نزل راسه بسرعه قال لهم وطوا بسرعه، فكلهم وطوا في عين التمثال رجعت لشكلها الطبيعي. هوبا التمثال ابتسم ابتسامه شيطانيه، شكله كده ناوي على شر، اما اتحرك فالكل خاف واترعب. بيقولوا لسونغ هنعمل ايه بسرعه؟ قال لهم معرفش. فواحد منهم طلع وقال انا كنت شغال في معبد، وراح يقول كلام وطلاسم غريبه، فالتمثال داس عليه وفشخ، اللي هو اسكت يا عم هي ناقصه كفر. ايه الوقت سونغ قال لهم اجروا من هنا بسرعه. كلهم قعدوا يجروا ويروحوا عند التماثيل. واحد منهم وقف قدام تمثال ماسك درع، ما لحقش ياخد نفسه قام التمثال فشخه نصين. فسونغ بدا يفكر بسرعه، قال لهم روح عند التماثيل اللي ماسكه الات موسيقيه، وفعلا كل واحد راح عند تمثال والتمثال بدا يغني. سونغ وجوهي راح عند التمثال بس التمثال ما غناش،
سونج فهم ان لازم كل واحد يروح عند تمثال لوحده. سونج بسرعه قال له جوي اقعدي هنا وانا هروح عند تمثال تاني. واثناء ما هو بيحاول يجري عشان يوصل لتمثال تاني، التمثال الضخم قرب منه ولسه هيفشخه. الكل قال له انت ماشي جنب تمثال الغلط. التمثال في ثانيه جاي عشان يفشخه ولكن ما عرفش وقطع له رجله. سونج بقى خلاص بيودع الملاعب حرفيا، ماشي بيزحف وبيقول هي دي هتبقى نهايتي ولا ايه. في اخر لحظه وصل عند التمثال ولحق نفسه. جوي جرت عليه بسرعه وكانت مفزوعه، بتحاول تعالجه بس للاسف خلاص يا صاحبي عمر ما الرجل المقطوعه هترجع تاني لمكانها. وفجاه التمثال الضخم رفع ايده وطلع مكان في نص الغرفه. سونج قال لهم القاعده 3 واللي هي التضحيه. فالكل فهم وقال لسونج قادم انت اللي دخلتنا هنا ولازم تضحي بنفسك. فالراجل ما عندوش اي خيار تاني فوافق ولسه راح يقف عند الدايره. لا شعره زرقاء نورت بس ما حصلش اي حاجه بعدها. سونج بص كده قال لهم وصلوا لي هناك. فكلهم رفضوا الموضوع بس بعد شويه اصرار من سونج بيوافقوا وبيودوه هناك. فكلهم وقفوا هناك و7 شعلات اشتغلوا. فاتفتح الباب والتماثيل الصغيره بدات تقرب عليهم. شخص منهم جري وطلع من عند الباب بسرعه. ففهموا بداوا يجروا واحد اتبقى 4. واحد منهم انا عندي عيله وسابهم وخلع. سونج بيقول له جوي خد سونج واهربي من هنا. بس هي خلاص مش قادره تتحرك يا صاحبي. فسونج قال له سونج خد جوهي واهربوا. لسه يرفض راح سونج قال له انا رجلي مقطوعه وهي مش قادره تتحرك. فهم الواد وقال له شكرا. هذا هو قال له سلام يا صاحبي. سونج مسك السيف في ايده قال لهم لو هموت على الاقل هفشخ واحد منكم معايا، ما انا مش هيتعمل معايا واحد واسكت. التماثيل قالوا له ريح يا عم. حرفيا خرموا الواد من كل النواحي. شالوه بعدها رموه على المذبح. ومره واحده جاله اشعار ورساله بتقول له موافق تبقى لاعب في النظام. سونج قال لك انا كده ميت ما عنديش اي اختيار تاني. فده اسمه انا عارف يا شباب ان ده ممكن يضايقكم بس للاسف السكريبتر تعبان، بس برضه مش هينفع اسيبكم تمشوا زعلانين. وعشان كده يا صاحبي حطيت لك حكايه شونغ حاكم الشياطين. حرفيا عظمه ما بعدها عظمه. ويلا من غير ما اطول عليكم كمل الملخص ده وادعي لي يا ابو الصحاب. بنشوف شخص واقف وسط آلاف الجثث وبيطلع ده الشيطان السماوي. فبنشوف ناس بتقول له يا واخد انت ازاي تقتل كل تلاميذ طائفتنا. وبيطلعوا دول رؤساء طوائف المريم يا عزيزي. فالشيطان السماوي بيقول له ما جرى ايه واخد منك ليه انت هتخيبه ولا ايه. فرئيس طائفة شاولين بيقول لهم جهزوا نفسكم يا رجاله عشان شكله هيخش علينا دلوقتي. وهوبا في لحظه بيوصل عنده وبيقول له يعني يا راجل يا اصلا عمال تلقح عليا. فرئيس طائفة شاولين في لحظه بيرجع لورا وبيقول له انت بتقول لي الكلام ده انا هوريك مين اللي اصلع دلوقتي. وهوبا بيستخدم تقنيته السريه واللي هي كف بونغا السماوي. فبيهجم عليه بسرعه وبيقول له هو انت مش بتبص في المرايه ولا ايه. فرئيس طائفة شاولين بيكلم صحابه وبيقول لهم انت هتسيبوه يعمل معايا واحد يعني ولا ايه يعني ما انتوا تعالوا ساعدوني. فرئيس عائله نامغونج ورئيس طائفة جبل هو بيعملوا مع بعض احلى دويتو هاتك يا دعك. بيدوا بطلنا ضربه بينزف بسببها دم جديد. فالراجل الاصلع بيقول لبطلنا انا بتمنى ان انت تتولد في حياه جديده ما تكونش شيطان يا عاد يا شيطان. لكن بطلنا مش بيهمه كلامه ده خالص وبينط في السماء وبيقول له ده انا هوريك الشيطانه على اصولها يلا. وهوبا بيهجم عليه ضربه فتاكه بيفلقوا نصين. وبنشوف هو ماسك دماغه بيقول لهم اللي بعده يا هنايا هساعده. رئيس طائفه جبل هو رئيس طائفه نامغونج الاتنين بيترعبوا بيقولوا شيطان. هوبا رئيس طائفه نامغونج بيرجع لورا وبيقول لرئيس طائفة جبل هو يرجع بسرعة. لكن بطلنا عنده رأي تاني خالص. بيهجم على الراجل ده وبيزنقه كده وبيقول له ده انا مش هسيبك يلا. المهم بيشتد القتال بينهم وبيبقى الموضوع اخر حلاوة يا صاحبي. هجمات يمين وشمال وهاتك يا دعك وتقنيات شغالة. فرئيس طائفة جبل هو بيستخدم تقنيته اللي هي مطر 10,000 زهرة بركوك. لكن بطلنا بيقول انا مش هموت دلوقتي. بيبدأ يفتكر ست كده وولدين ومش عارفين ايه اللي بيحصل. هوبا بيستخدم الفن الروحي بتاعه التنين الشيطاني وهوبا هاتك يا ضحك بيطير رقبة الشيخ حرفيا. لكن رئيس عائلة نامغونج بيهجم عليه وبيحاول يسيبه بالهجمات بتاعته وبيبقى هجماته سريعة لدرجة ان احنا مش شايفينها يا صاحبي. لكن بطلنا عنده كلام تاني وبيستخدم تقنيته السوداء القاتمة وبيضربه الضربة بيطير له صابعه. بعدها بيديله ضربة وبينطره لورا. فرئيس طائفة نامغونج بيتعصب وهوبا بيستخدم سرعته تاني وبيحاول يحاصر بطلنا. بيجي من وراه وبيديله ضربة بيخرمه يا عزيزي. بيقول له خلاص انت حياتك انتهت هنا يا واغد. فبطلنا بيتعصب من كلامه بيمسك سيفه وهوبا عزيزي بيخرم قلبه بقلب رئيس طائفة نامغونج معاه. هوبا بيسحب السيف وخلاص الاتنين هيودعوا الملاعب يا عزيزي. رئيس طائفة نامغونج بيتصدم بيقول ازاي انا متأكد ان انا قطعت قلبه لكن خلاص فارق الحياة. فبطلنا بيبقى واقف وسط مذبحة حرفيا بيقول انا بت الطوائف ال9 لوحدي. بيبدأ ينده على شخصيات بيقول يونغ سيوك يونغ بيقول لهم هو
كده كفايه مش كده. بيبدا يفتكر ذكرياته لما كان صغير، كان بيتخانق دايما مع العيال الصغيره وبيضربهم، لكن في راجل كده شده من رقبته وقال له كويس. بطلنا بيبدا يقول في نفسه هي دي حياتي بتعدي من قدام عينيا ولا ايه؟ بيبدا يقول ايوه هي دي حياه المريم. بيقول انا قتلت ناس كتير وكل ده بس من اجل لقمه عيشي مش اكتر. وبنشوفه هو واقف مع الشخصيات اللي كان عمال يفتكر فيها في وسط القتال، فبيقع على رجليه وبيقول انا خلاص كده سبت السيف من ايدي. فبتبدا تحصل حاجه غريبه وبنشوف اصوات وحاجات كده وحاجات غريبه كده يا عزيزي. فبطلنا بيتعصب وبيقول الكلام اللي بيحصل ده حتى الموت مش عارف اموته. فبنشوف بنتي بتقول اخوكوا بقى خلاص شخص عاجز ما يقدرش انه يمارس فنون قتاليه، فلازم تدونا الفنون السريه بتاعت عشيره اللعب بتاعتكم. فبنشوف طفل صغير وبيرد عليها انت ازاي تقولي كده؟ انا اخويا ما حصلوش حاجه ولسه بخير، انت ازاي تقولي لنا ان احنا نديكوا الفنون السريه بتاعت عيلتنا؟ وبنشوف بنت صغيره وبترد عليها برضو انتوا اصلا مش من العيله الاصليه وعايزين تاخدوا الفنون القتاليه بتاعتنا، هو انتوا بتهزروا؟ فبطلنا بيتصدم وبيشوفهم كده نفس الشخصيات اللي كان عمال يفتكرهم، اللي هو نفس الناس اللي كان اصلا عمال يفتكر فيهم في اول الحلقه. فبيطلع عيل ليفه كده وبيقول لهم طيب بما ان الموضوع مش هينفع بالطريقه دي فانا عندي اقتراح ليكوا، ايه رايكم؟ فكلهم بيقولوا مقترح. بيكمل وبيقول انا سمعت ان الاتنين دول ما عندهمش فلوس يا عيني وخلاص ممكن يموتوا من الجوع، ايه رايك انا هراهن كل فلوسي وانت تراهن التقنيات بتاعتكو، ايه رايك بقى في الصفقه دي يا موجين؟ ايه تحب تخش في نزال معايا ونتقاتل انا وانت واللي يكسب يطلع بالحاجتين ابو الصحاب؟ فالبنت والولد بيقولوا له احنا ما ينفعش اللي انت بتقوله ده، اخونا لسه ما فاش من الجنون اللي هو فيه، انت ازاي تعرض عليه حاجه زي كده؟ فبطلنا بيتضايق بيقول لهم هو انتوا عايزين من ما يشيلوهم مرض ومرض؟ استغفر الله العظيم بس بقولوا يا راجل انت مين هو يوجين ده يا عم انت؟ بيكمل وبيقول انا هو الحاكم الشياطين جون جهونغ جون جتشون. بقول لكم يا جدعان عشان الاسم صعب فهنقول تشيون. بنشوف الطفلين وبيقول له صباح المهلبيه ابو الصحاب. فالراجل الليفه ده بيقول له حاكم شيطاني على نفسك. بيقول له طب اقول لك ايه ما تقول لنفسك انا الحاكم السفلي وريح دماغنا بقى هي راسه. وبيطلع ده الابن التاني لنقابه التجار في تشونغ تشونغ دوبو. فالولدين بيتكسفوا كده وبيقولوا يعني في كل الاوقات جاي دلوقتي يا اسطى وتتجن. فبتخش الست اللي مش عارفين انها سالكه دي ولا لا وبتقول هو خلاص بقى مجنون كل شويه جنونه بيزيد عن الاول لازم تسلمونا التقنيات. سك لو الوريث على الوضع ده فخلاص العشيرة دي هتودع الملاعب. أنا بقول ده بس عشان إحنا أقرباء، سلمونا التقنيات وهنسيبكم ونمشي. فبياخدوا بعضهم وبيمشوا وبيقولوا له إحنا هنتقابل في المبارزة، يلا سلام يا ليفا. فبنشوف البنت الصغيرة وهي بتقول لأخوها هو أنت هتعمل إيه؟ بتكمل وبتقول أنت ما مسكتش سيف قبل كده على فكرة. هو بقى بيقول لهم أنا ما مسكتش سيف هزوا يا تبت. بيبدأ يستخرج طاقته وبيقول لهم ده انا كنت الحكم الشيطاني يا جدعان انتوا بتقولوا ايه بس؟ وهوبا الطاقه بتاعته بتختفي كده بيقول ايه ده يا طاقتي راحت فين؟ فبيتصدم وبيقول ايه ده الطاقه بتاعتي انا خدت 700 سنه بعمل فيها. بيبدا يعيط وبيقول ازاي الطاقه بتاعت انا الشيطان العظيم تروح بالسرعه دي؟ فالبنت بتتضايق وبتتعصب بتقول له خلاص بقى كفايه على كده. بتقول له انت امتى بقى ناوي ترجع من جنونك ده؟ بتكمل وبتقول ابونا مات بسببك انت. اخوها بيقول لها احترمي نفسك ده اخونا الكبير. فهي بترد عليه وبتقول له لا انا مش هعمل كده، ابونا مات بسببه وهو بقى صديقي بتاخد بعضها وبتجري من المكان. فاخوه بطلنا الصغير بيروح وبيقول له معلش يا اخويا بس انت يعني الموضوع ده بيحصل كتير اسف. تمام ماشي. فبيستأذن منه وبياخد بعضه وبيمشي من المكان. فبطلنا بيكلم نفسه وبيقول حتى الاطفال بيعاملوني كمجنون حلاوه شكلنا داخلين على مرار طافح. بيبدا يفكر برضه بيقول طب انا دلوقتي قلبي اتخرم واتعامل معايا واحد، طب والاطفال دول هم ازاي شبه سيوك ويونغ مجنون؟ انا مجنون على اخر الزمن يقولوا لي انا مجنون. فبيجي شخص كده بيند عليه وبيقول له يا السيد الشاب بيقول له الشخص ده انت ازاي خرجت كده؟ انت مش عارف ان انت مريض؟ فبطلنا بيقول له انا شايفك ان انت تعرفني. فالشاب ده بيقول له هو انت بقيت مجنون تاني ولا ايه؟ طيب بص انا هشرح لك اللي حصل دلوقتي. وبيطلع ده خادم عشيره يوم هو ماسوك. فبيبدا ماسوك يحكي له بيقول له انت موهبتك كانت جامده جدا، كانت جامده طحن، وكانت 700 طائفه عايزه تاخدك لان انت كنت العبقري الوحيد في العالم وقتها بهزر انت كنت العبقري الوحيد في الطائفه عندنا. بيكملوا بيقولوا انت عندك يا حبيبي بقى 23 سنه وانت رئيس الطائفه اللي جاي، انت السيد الشاب بتاع طائفه يوم هو. بيقولوا دي المره 6205 اللي اقول لك فيها صاحب الكلام ده، انا زهقت يا عم ارحم امي. بطلنا بيقولوا بجد طب لو انا يا اسطى كنت بالعظمه
دي مركز الطاقة بتاعي حصل له ايه وايه حوار الجنون ده؟ ايه يا جدعان انتوا شايفيني مجنون ولا ايه؟ فبيبدأ الخادم يرد عليه وبيقول له ده حصل ده قبل 17 سنة لما انت كنت عندك 6 سنوات جالك تشونغ دوبو اللي كان عنده 9 سنوات وقال لك ان احنا هنتقاتل قتال بدون طاقة داخلية، وفعلا القتال بتاعكم ابتدى يا سيدي، لكن انت ما استخدمتش الطاقة والقتال كان حلو ولذيذ وكل حاجة، لكن العر ده استخدم الطاقة في الاخر ودمر لك الدنتيان بتاعك وخلاك مجنون. فبطلنا بيقول في سره عشان كده بيعاملوني زي المجنون. كده اتضح كل حاجة دلوقتي، وبيتضح ان الشخص اللي احنا شفناه اصلا في الاول هو نفس الشخص اللي دمر له الدنتيان. فبطلنا بيقول انا ابن اللازانيا بعد ما دمرت لي الطاقة بتاعتي وعملت معايا حرفيا زعلتني، ده انا هزعلك بس اصبر كلها كام فصل وهجيلك. فبطلنا بيقول للخادم بتاعه طب والوقت ده اتعمل معاه ايه في الوقت ده بعد ما عمل فيا ده كله وخلاني حرفيا عاجز؟ فبيرد على موسيقو بيقول له هو ابن عمك وابن اخ رئيس الطائفة السابق، لكن برضه هو ليه خلفية تانية، هو وريث نقابة التجار تشونغوها ودي واحدة من اكبر 10 نقابات في السهول الوسطى، فعشان كده اتهزق بس يا صاحبي ما حصلوش حاجة تاني بعدها. فبطلنا بيرد على مسكه وبيقول له يعني ابنه اتصاب بالشلل وكل اللي عمله انه وبخه بس، ده انتوا عيلة تعبانة بصحيح. وهو صحيح بقى فين ابويا دلوقتي؟ فمسك بيسكت كده وبياخده على مكان تاني. بيكمل مسك وبيقول له انت مع مرور الزمن جنونك زاد، ده حتى رئيس العشيرة وقع في الديون بسببك وهو كان بيحاول يعالجك كل ده. قبل 9 سنين حالة السيدة الصحية ساءت جدا وبعدها ب3 سنوات اتوفت، واللي حصل وقتها ان كل اعضاء العشيرة خانونا لدرجة ان هم اصلا فضلوا يتهموا والدك ويقولوا كلام في ظهره جارح، وفي الاخر سابوا العشيرة وخلعوا، وكل اللي فضل للعشيرة الديون المتراكمة بسبب ان هم كانوا بيعالجوه مع 2 من الخدم المخلصين وشوية محاربين تحت امرتهم. واخر حاجه بقى الصيادين الصغيرين لعشيرتنا، السيد الصغير هو دوجين والسيده الشابه هيو سيون، دول بقى صاحبي اخواتك الصغيرين. فبطلنا بيقول في نفسه كده عيله كامله اتدمرت بسبب مرض، ده عشان كده الاطفال بقى زعقوا في وشي. المهم بيخيم الليل، فبطلنا بيروح مكتبه كده وبيبدا يعرف التاريخ اللي حصل بعد ما هو مات. بيكمل بطلنا وبيقول لما انا كنت الملك الشيطاني جيونغ بعد المعركه مع الطوائف ال9 الكبرى، طب انا مت وباين كده ان 30 سنة عدت قدام. المهم بيكمل وبيقول عادي جدا مش مشكلة، انا كده اصلا اللي كنت عايز اقتلهم قتلتهم وماتوا. بيبدأ يفتكر البنت والولد اللي شافهم في الصبح، بيقول قصتهم مأساوية زي الاتنين اللي انا عرفتهم قبل ما اموت. بيقولوا بما اني كده هضطر ان انا اعيش في الجسد ده فلازم اساعدهم، وبيقول ان اكبر عقبة هي نقابة تجار تشونغ هو. فبيبتسم بطلنا كده بيقول شكلي هبدأ من الصفر تاني. وفعلا بيقعد في وضعية التأمل، بيبدأ يفتكر المعلم بتاعه وبيقول دي زي المرة الأولى اللي أنا اتعلمت فيها الفنون القتالية. بيقول التنفس في الوقت ده كان صعب جدا، لكن عشان الجسد ده جسد استثنائي زي ما بيقولوا كده وعنده موهبة فأكيد يعني مش هيبقى صعب يعني زي الدور اللي فات. فعلا يا صاحبي بيبدأ يجمع الطاقة وبنشوف الطاقة بتتجمع حواليه، وبتبقى الطاقة يا صاحبي بتنفجر في المكان كله. هوبا بيصرخ صرخة شديدة وبيقول فكل اللي في المكان بيسمعوا الصرخة وبيترعبوا، بيجروا عليه بسرعة بيقولوا ايه ده اللي حصل، ايه اللي حصل؟ فبنشوف شخص كده بيقول ايه ده السيد الشاب مات اخيرا خلصنا منه. فبيبدأ يرجع تاني كده بيقول ثواني كده ايه ده يا عم ده كويس اهو يا عم، ما ازاي مات استغفر الله العظيم بس. فبطلنا بيمسك ايده كده مرة واحدة وبيقول له شوطع جايز انتوا ايه الجسد ده؟ انت قاعدين تقول عندي موهبة، ده انا بس عشان اجمع الطاقة عمل لي الوجع ده كله انا هموت. فالشيخ بيقول له ايه؟ فبطلنا بيرد عليه وبيقول له جسمي هو ده جسم مميز في ايه اصلا؟ فالشيخ بيرد عليه وبيقول له لو جسمك فريد من نوع سمعت انه يسمى بالبنية القتالية السماوية، وده على حسب ما انا احد كبار شيوخ شاولين. فبيكمل الشيخ كده وهو متضايق بيقول له جسد نعمة من السماء وكده ويسلك الدرب الصالح ويلخ يا صاحبي. فبطلنا بيقول له انت بتضحك يا راجل يا وهوبا عزيزي بقى بيقع صاحبي من الدم اللي كان عمال ينزفه بسبب انه كان بيجمع الطاقه. بس المشكله انه كان بيجمع طاقه شيطانيه والجسم بتاعه ده ما بيقبلش غير الطاقه الصالحه. فبنشوف ماسك كده وبيحاول يصحيه بيقول له ايها السيد الشاب اصحى. فبطلنا بيقول في نفسه يعني من كل العطايات السماويه ما اخدش غير الجسم التعبان ده يا دين امي. فبطلنا بيتكلم ماسك وبيقول له هم مين الشيوخ دول بالضبط؟ فبيرد ماسك عليه وبيقول له دول الوصيين على العشيره بتاعتنا. فبطلنا بيقول في نفسه يعني ورث
العشيرة بيموت وهم على الوشوش دي يا ناس يا عكرة. وبيطلع ده شيخ عشيرة يوم هو دو بايكشن، والتاني شيخ عشيرة يوم هو جو هو بانغ، فاحنا هنقول لهم دو وجو. فبتشوف بطلنا هو بيقول الشيخ جو الوغد ده. المهم بنستكمل بقيه الاحداث، وبنشوف ماسك وهو بيقول لبطلنا يا سيدي الشاب يا سيدي الشاب يا سيدي الشاب، انت كنت نايم لمده 3 ايام بسبب الوجع اللي انت كنت فيه، انت متاكد ان انت كويس؟ فبيرد عليه بطلنا وبيقول له اهدى يا ابني، انت شايفني ازاي؟ والاهم من ده كله، لو انا كنت هتبارز مع الوغد ده فانا لازمني سيف دلوقتي. فبيقول لماسك يلا بقى روح هات لي سيف ولا خضبت. فماسك بيرد عليه وبيقول له هذا ولا ابو الصحاب، ده احنا يا اسطى مش لاقيين ناكل، عايزني اجيب لك سيف؟ مفيش فلوس، مفيش فلوس في البيت يا صاحبي، وبعدين يا اسطى ده احنا حتى يا اسطى قاعدين ناخد قروض يعني بسببك، ده احنا متدينين يا ابو الصحاب. فبطلنا بيقول في سره كده ده انتوا عيله مالكمش 60 فايده بصحيح. بيكمل وبيقول يبقى لازم احل المشكله بتاعت الفلوس دي في الاول. المهم بطلنا بيقول لماسك ما ده ما كانش دين زياده يعني هنضيفه على الدين بتاعنا. فماسك بيقول له ايه؟ لا ما تقوليش يا اسطى ان انت تروح تستلف تاني. فهو بيقول له اهدى بس كده واكتب رساله للشيخين وابعتها ليهم وقول لهم انا رايح اتمشى شويه. فبنشوف الشيخ بقى هو قاعد متضايق بيقول هو راح تاني عشان يستلف فلوس الوغد ده. فبيرد عليه الشيخ جو بيقول له عادي يا عم وفيها ايه، هيرفضوه في النهايه ومش هيدوا له فلوس. فبيقول له الشيخ دو ما هي مش دي المشكله، لو الوغد ده راح ضرب حد فيهم هناك هيعمل لنا مصيبه، ويمكن الاوغاد التانيين دول يحاولوا يدخلوا هنا بالعافيه. فبننتقل لمكان تاني وبيكون خلاص بطلنا وصل على المكان، بنشوفه بيكلم شخص وهو بيقول له انت يا راجل يا عجل، قول للزعيم ان انا عايز اقابله، قول له ان تشيون من عشيره يوم هو عايز يقابله. فبنشوف الشخص اللي واقف قدامه بيرد عليه وهو بيقول له لو انت جاي هنا عشان المقامره فما تقولش كلام ملوش لازمه وامشي يلا من هنا بقى بسكوتك كده. وبيطلع ده حارس نقابه القروض كانغ هو. فبطلنا بيرد عليه وبيقول له قولك يا راجل انت روح قول لي بس لرئيسك ان انا مستنيه. فبيتعصب الشخص اللي واقف على البوابه وبيقول له ايه انت قلت يا واخد انت؟ فبنشوف ماسك كده هو بيقول للراجل الكبير معلش يا اسطى معلش يا اسطى تعبان يا اسطى اقسم بالله يا اسطى تعبان في دماغه. فبطلنا بيرد على الراجل الكبير ده وبيقول له ايه هتخليني مستني كتير ولا ايه؟ فبيجي شخص كده من العدم وبيقول لهم ايه اللي بيحصل هنا يا رجاله؟ فالراجل التخين ده بيقدم التحيه للشخص ده وبيقول له يا اخويا الكبير الراجل ده عايز يقابل الزعيم. فبطلنا بيرد على الشخص اللي لسه داخل ده وبيقول له هو انت بقى المسؤول هنا؟ فالشخص بيرد عليه وبيقول له ايه انت عايز تقابل الزعيم؟ طب عايز تقابله ليه بقى؟ فبطلنا بيرد عليه وبيقول له عشان استلف فلوس يعني اكون عايزه ليه يعني. فالشخص بيقول له يبقى انت زبون بقى. وده نائب زعيم نقابه القروض مانج غوبو. بيقول له لو الموضوع زي كده فتعالى ورايا يا عم خليك تروح تشوف الزعيم ولا يهمك، تعالى يا ابو الصحاب. فبنشوف ماسك وهو بيقول لبطلنا يا اسطى حياة امك يا اسطى تعالى نرجع يا اسطى، لو اتمسكنا مش هيحلونا ومعاهم عصيان ومش عايز اقول لك هيعملوا فينا ايه. فبطلنا بيرد عليه وبيقول له اهدى انت بقى يا انت خايف تخاف كده ليه؟ انا مش هيحصل لنا حاجه ده انا معاك. فماسك بيكمل كلامه وبيقول له يا عم ارحم امي يا عم، من 10 ايام كده في ست عجوزه شافتهم بياخدوا واحد وقتلوه في لحظات يا اسطى، انا مش عايز اموت يا اسطى لسه ما اتجوزتش. فبيكمل ماسك وبيقول يا اسطى دول كمان يا اسطى فنانين قتال بريئين، ده لدرجه ان هم اصلا اتقنوا فن اسمه قطع السماء. فبطلنا بيقول له طب ايه يعني انت عايز مني ايه طيب برضه يعني مش فاهم. فكلهم بيقفوا كده وبنشوف الشخص اللي هو نائب القائد ده وبيقول ده الخادم طلع بيفهم اكتر منك يا جدع. يا ده العار بس خلاص بقى مفيش مكان عشان تخلع منه يا حبيبي، ده انت وقعت في البصياده بتاعتنا. بطلنا بيبقى مستغرب ومش فاهم حاجه، فبنشوف الناس اللي وراه طلعوا سيوفهم وثبتوها يا حبيبي. فبنشوف ماسك كده نزل الارض بيقول لهم يا حلاوه يا حلاوه يابا. هوبا القائد بيقفل على ايده وبيقول لهم يلا يا رجاله ابداوا شغلكم. فبطلنا بيقول له ايه ده، هي دي كانت نيتك من الاول؟ فبيرد على نائب القائد وبيقول له انت عايزين تستنزفوني؟ مش كفايه ابوك انا بستلف مني ولا $1,000,000؟ فبنشوف ماسك كده وبينط بيقول له وحياة ابوك يا اسطى وحياة ابوك يا اسطى لسه ما اتجوزتش وانا اروح. فبطلنا بيقول لهم ايه امثل ابويا؟ ده انا ما عنديش ابوين اصلا يا اسطى انت بتقول ايه؟ فكلهم بيسكتوا كده اللي هو بيدونا نظره اللي هو انت رجعت لجنونك تاني يا اسطى صباح الفل. فبطلنا بيقول في نفسه يا دين امي انا نسيت ان انا اصلا عايش حياه تانية وان ده كان في حياتي اللي فاتت. فبنشوف شخص كده بيجي من وراه وبيقول يلا انا هبدا. فبنشوف نائب القائد وهو بيقول لهم اضربوه بس يعني ما تقتلوهوش. فكلهم بيقولوا في كلمه واحده تحت امرك يا سيدي. فواحد بيمسك كده بطلنا من البتاع من ورا كده من عند رقبته وبيقول له يلا يا واخد بقى موت. لكن بطلنا يا اسطى كده بقى بيشقلبه حرفيا بيكسر له دراعه وبيرزعه على الارض. فبطلنا بيقول له ده انت لطيف جدا يا جدع. فنائب القائد بيتعصب وبيقول لهم ايه انتوا هتسيبوه كده ولا ايه؟ عليه يا رجاله تشق.
وهوبا صاحبي بينطلقوا عليه حرفيا. فالراجل بيحاول يضربه بسيف، ولكن بطلنا بيتفادى هجماته بسرعه، وعشان هو معهوش سيف وبنيته الجسديه تعبانه فبيديله براسه حرفيا. الراجل رجع لورا من النزيف، واحد تاني بيخش عليه عشان يضربه، لكن بطلنا بيتفادى هجمته بسرعه برضه، بيتشقلب كده وبينزل على ايدين الاتنين. فراقب القائد بيستخدم هجمه كده وبيقول له حاول تتجنب دي بقى، وبيضرب ضربته اللي هي عباره عن طاقه بنفسجيه سوداء عزيزي. فبطلنا بيتفادى هجمته برضه، لكن بيبقى مستغرب من اللي حصل. فنائب القائد بيقول لهم امشوا من هنا، انا اللي هتولى امر الوقت ده. فبطلنا بيرد عليه وبيقول له ما كانش قائد يعني اللي انا عايز اقابله عشان تعمله ده كله، هو ده صعب. فنائب القائد بيرد عليه وبيقول له انت عبيط ولا ايه؟ هو انت تفكر ان القائد بتاعنا اي حد يقدر يقابله؟ المهم يا صاحبي بيولع القتال ما بينهم، هجمات يمين وشمال وحاجات جامده حرفيا. فبطلنا بيكتشف ثغره حرفيا بعود الاسنان بيجي خرم له ايده. فبطلنا بيضحك كده بيقول له ده انا هوريك عواد الاسنان دي بتعمل ايه، تعالى يلا. هوبا صاحبي بيشخرموا بعواد الاسنان، يا حلاوه. فنائب القائد بيستغرب كده بيقول هو مش قال ان هو ما عندوش طاقه داخليه؟ امال اللي بيعمله دلوقتي ده فيا؟ المهم يا صاحبي بعد قتال حماسي دار بينهم، نائب القائد بيرجع لورا بسرعه، بيقول له كفايه واخد انت، وبيستخدم تقنيه فتاكه يا صاحبي. فبيهجم بيها على بطلنا بسرعه، لكن بطلنا مش في دماغه خالص، بيتفادى هجمته وبيديله ضربه بيطير له السيف فيها. فنائب القائد بيبدا يتألم من هجمته وبيقول له يا واخد التقد اللي انت عملته ده، لكن بطلنا مش بيهتموا بكلامه ده خالص. بيقول له انا قلت لك ان انا محتاج فلوس يا اخي، يبقى تحضر الفلوس انت وساكت. بعدها نائب القائد بياخد بطلنا لجوه، فبطلنا بيبقى بيشرب كده وبيقول الحياه حلوه قوي، 30 سنه عدت بانها جت في لحظه، بس مش مشكله، انا كنت تعبان قوي وكان نفسي اشرب البتاع دي من زمان. لكن ماسك خادم بطلنا بياخد منه الكونفتوش دي اللي معرفش اسمها، بيقول البتاع دي مضره بالصحه يا سيدي، ما تنفعش تشربها لا. فبطلنا بيقول له يا راجل انت ما تسيبني اشرب الله يخرب بيتك. نائب القائد بيقول له اتكلم يا سيدي، قول له انت عايز ايه. فبطلنا بيقول له انتوا ناس مش بتحبوا الخساره، ومع كده انتوا دعمت عيله صيغه ليه؟ انا شايف ان انتوا ليكوا نيه خبيثه ورا الموضوع ده. فبيرد عليه نائب القائد وبيقول له لا يا سيدي ما فيش اي نيه خبيثه في الموضوع. فبطلنا بيقول له يا جدع طب قول لي بقى ايه بقى الموضوع بقى عشان عايز اعرفه، بس فكر كويس لان اي كلمه هتودي راسك يا صاحبي في حته تاني خالص. فنائب القائد بيبدا يتكلم وبيقول له دي كانت تعليمات مجلس الشيوخ بس مش اكتر. فبطلنا بيرد عليه بيقول له ده انا كنت مفكرهم شويه الفيران اللي قال النهارده الصبح. طيب ايه نوع الصفقه بقى اللي انتوا عملتوها؟ فبنشوف نائب القائد وهو متردد كده وبيقول له ده لكن بطلنا بيقول له اسمع يا راجل انت مش محارب مقدس ولا راجل محترم، لو عايز تحفظ الامانه احفظها، بس راسك بقى اللي مش هيتحفظ يا صاحبي. فبيقول له نائب القائد دي كانت اتفاقيه سريه ما بيننا، طلب مجلس الشيوخ في تشينج هو ان احنا ندي عائله يانج هو اي فلوس هم محتاجينها مع اعلى فايده من ورا الموضوع ده، عشان يعانوا من الديون وما يقدروش يسددوا اللي عليهم. فيا ترى ايه اللي هيحصل مع بطلنا في الاحداث اللي جايه، ولا هيخسر قدامه هزيمه نكراء ودي هتبقى نهايته يا صاحبي؟ كل ده واكتر هنعرفه في الاحداث اللي جايه، فما تنساش ان انت تشترك في القناه وادفع زر الجرس يا عزيزي، ويلا سلام.